زي بابا وعمه كده، شد. اشوف حاجه تشربوها واسيبكم تتكلموا مع بعض. يا عبد الستار. المثل الشعبي بيقول لك مالكش دعوه بيها، ده اختها واقفه جنبيها. انت عارف البنات وهم صغيرين كانوا بيضحكوا على الشباب ازاي؟ بده. عادي، ولما كبرت برضه بتضحكوا علينا. ازاي؟ بده. لا والله يا رجوله، اقسم بالله بيفرقونا. ملكة قلبي بس هي ناقصه شغلات يا ولاد دين الكلب، يا شعب ابن دين كلب. عالدين ده شعب وسخ، زباله، شويه زباله. عشنا بدول اجنبيه يا ولاد دين الكلب، ده هنا شويه بهايم، هنا شعب بهايم والله. على طلع شعب بهايم ابن دين كلب، واللي مش عاجبه اطلع دينهم دلوقتي. السلام عليكم، كل سنه وانتم طيبين. يا رب اشوفكم بالفرح ما اشوفكمش بالوحش. شراب احلى جدلك عليكم، دينا مرجحه معاكم، احلى جدلك عليكم دينا. واثقه من نفسيها، مش واخد بالك. نهار ابوكي اسود، انا اخر مره جيت انزل النزله دي جيت اطلع بطلت بتاعت فشخ، كنت هتكسر. نهار ابوكي اسود. انت بقى اتجوز عشان واحد يلعب في الشعر. نعدي الام بتستعكسي وانت ماشيه في الشارع؟ ايه اكتر معاكسه لفتت نظرك وانت ماشيه في الشارع؟ ساعات اللي هو ايه القمر ده. صلاه النبي احسن. هنعمل ايه؟ هو انتوا مفكرين ان انا اغير محتوى عشانكم؟ لا، انتوا هنا. لا انت محتواكي كلب بلدي يا زباله يا بنت الزباله. ايه ده صاحبي؟ وايدي كمان ماسكها الكعبه. حاضر هضحك، حاضر. عالية دي ما ينفعش ناخد فيها قرب. انتوا بتاخدوا فيها ولا ما توافقش؟ احنا ما ينفعش اصلا ناخد فيها، هو عايزنا ناخد فيها. يلا، يا مش دي البنت اللي بتعمل اكشن؟ ايه يا واد يا بنت؟ على الاقل واحد بالبيت، انت مش محتاج حاجه من الدنيا. الحاجه معايا بشجع زفر الرباط الجزمه. عازف يوسف اوشا. صاحبي توب ده الشيء بحب حب، اللي بينا عيش ومال، مش حريم وكاس وجوب. معجب بيك وعايز رقم. معجب مين يا؟ تمام. انا رايح على المطبخ. تمام، انتوا انزلوا مكاننا واحنا رايحين على المطبخ. عندكم بطل ما بيتعوضش. انا 10 ابطال في انا خاطف انسى. حلو قوي الكرش اللي ظهر ده، وانت مش 10 ابطال، انت 10 براميل ومعاكي طور، وطور هيك في عنبر 7 كمان. العيب مش عليك، العيب على الخوال اللي طلعك.